صباح الخير. هارو نفر. معانا الدكتورة ياسمين الشاذلي، دكتورة في المصريات في الايجيبتولوجي. وهبتدي بقى بأول سؤال، ايه هو الهيروغليفي؟ هو الهيروغليفي هي طريقة كتابة. هي مش لغة، لأن في دايما الناس بيقولوا اللغة الهيروغليفية، لا، هي اللغة المصرية القديمة. الهيروغليفي ده هو السكريبت اللي بتستخدم في كتابة اللغة. الهيروغليفي اللي هي الكتابة بتاعت اللغة المصرية القديمة. طب احنا الأول عرفنا ازاي نفهم اللغة الهيروغليفي، يعني عرفنا نفهمه ازاي؟ بص، هو الموضوع ما كانش سهل، لأن الهيروغليفي معقد. فكان طبعا انت عارف ان شامبوليون هو اللي فك الشفره في الاخر. عندي سؤال بقى، ما قلنا شامبوليون، هل شامبوليون اول واحد حاول يفك ولا كان في قبله ناس؟ لا، كان في قبله ناس كتير قوي، وشامبوليون بنى على شغله. يعني مثلا ان في القرن ال17 في واحد اكتشف انه يعني في صله بين القبطي والمصري القديم. القبطي ده زي امتداد للمصري. في صور بتمثل حروف وفي صور بتمثل كلمه. هو الموضوع معقد، يعني هشرحه لك ازاي. احنا ما صدقناش لسه وتعقدنا خلاص. بص، يعني كل حرف بيمثل صوت زي الالفابت. اوكي، يعني اي بي سي الف ب ت ت. بالظبط كده. وفي حروف بايليترال، كل حرف بيمثل صوتين زي بير دي بي وار. اوكي. وفي ترايليترال. يعني عندنا هقول بقى عشان يبقى الموضوع سهل. رسمه بتعمل صوتين مع بعض، بي وار. بالظبط. وعندنا رسمه بتعمل صوت واحد. في رسمه بتعمل 3 اصوات، نفر مثلا. نفر دي انا عارف يعني جميل. بالظبط. ازاي عرفنا انه الحروف دي او الاشكال دي بتصدر الصوت الفلاني؟ شامبوليون لما فك الشفره بتاعت استخدم ايه عشان يفك الشفره؟ تمام. حجر رشيد. تمام. حجر رشيد مكتوب نفس النص ب3 اللي هو الهيروغليفي والديموتري. تمام. وبعدين نفس النص مكتوب باليوناني. اوكي. هو بيعرف يوناني. فمثلا جمله مكتوب صباح الخير يا صديقي، مكتوب باليونان صباح الخير يا صديقي، فعرف ان الرسومات دي معناها صباح الخير يا صديقي. عرف من برضه قبل شامبوليون عرفوا ان اسم الملك بيتكتب في خرطوش. تمام. اوكي، يعني هم عارفين ان الخرطوش ده لما بتشوفه يبقى جواه اسم ملك. تمام. فهو عارف ان الملك بتبقى مكتوب باليوناني بطليموس. فهو شاف بطليموس مكتوبه بالهيروغليفي. اوكي، فعرف انه فقعد بقى يشوف ان الاسم ما بيتغيرش، هو الاسم نفسه. محمد هو محمد بالانجليزي ومحمد بالفرنساوي. هو يعني يقارن الحروف ببعض، وهي دي اللي كانت البدايه ان هو يفك الشفره. فمن اسامي الملوك ونطقها عشان الاسم ما بيتغيرش باللغات المختلفه، عرفنا الحروف او الاشكال دي نطقها ايه من اسامي الملوك. بالظبط. طب بقيه الرسومات او الحروف اللي مش موجوده في اسامي الملوك عرفنا ننطقها ازاي؟ ابتدوا بقى يبقى في القبطي امتداد للغه المصريه القديمه. هل القبطي فيه حروف او اشكال زي الهيروغليفي؟ هو الحروف هي القبطي لغه مصريه قديمه مكتوبه بالحروف اليونانيه، وفي حروف زياده من الديموتيقي. يعني في حروف من يعني مش موجوده في الديموتيقي، بس مش هيروغليفي. لا، مش هيروغليفي، بس هو مصري قديم. والديموتيقي والهيراتيقي يعني هو زي ما يكون رقعه للهيروغليفي. اوكي. فهو يعني لما احنا اتعلمنا هيراتيقي، احنا بنتعلمه عكس المصري القديم. المصري القديم بيتعلم الهيراتيقي الاول، وبعدين في ناس بتتعلم الهيروغليفي وفي ناس لا، لان الهيروغليفي لغه اللي هي الفورم اللي هي بتاعت اللغه العربيه الفصحى، لغه الادباء والشعراء. لا، هم كمان هم بيقولوا عليها ميدو ناتشر، يعني اللي هي كلام الاله، يعني حاجه. اوكي، فمش اي حد يعرفها. يعني. لكن الهيراتيقي العاميه. بس خلي بالك برضه في مصر القديمه كان اغلبيه الشعب ما بيعرفش يقرا ويكتب، بس يعرف يتكلم. هي اللغه موجوده يعني، بس كتابتها الهيراتيقي بيستخدم في الحاجات الاداريه، في الخطابات، في الحاجات في الادب. الهيروغليفي على المعابد وعلى المقابر وعلى يعني نون وفيه وريه
لو هننطقها ممكن ننطقها بكذا حاجه، يعني ممكن اقول نفر، ممكن اقول نفر، ممكن اقول نفر او نفير او يعني. ما هو بالظبط كده، احنا كاننا بنعرف عربي من غير ما نعرف التشكيل بتاعه. اوكي، فعندنا الكلمه بس احنا مش يعني عارفين. هم المصري القديم مش محتاج التشكيل، هو بيعرف تكنيكه ازاي من اول ما يبص عليه. بس احنا اللي بندرس اللغه المصريه القديمه بنحط اي بين الكونسونانت علشان نعرف ننطقها. بس هي ممكن تكون حاجه ثانيه، ممكن تكون نوفل، ممكن تكون، وفي كلمات بنعرف بتكنيكه ازاي من الابت. تمام، يعني في الابتي في حاجات قريبه منها فبنعرف نطقها ازاي. بس موضوع الكونسونانتس ده يعني اوكي احنا بنحط، انا عايز بس اشرح للناس انه الكونسونانتس بالانجليزي او باللغات اللي هي اللاتينيه الفرنساوي يعني وكده، اللي هي الاي والا والاو والاي واليو او اليو دي، لما بتيجي تحطها بتعرف تنطق الكلمه. يعني انت لو جبت اي حروف انجليزي مثلا بي وتي واكس وواي وزد هتحطهم مع بعض مش هتعرف تنطقها. فالحروف دي بتسهل النطق، بتبقى مثلا بوتيتو، لو انت شلت الاو والاي هتبقى بتت. فهي بتسهل النطق بتاع الحروف. احنا برضه عملنا نفس القصه، حطينا الاي او الاي عشان نعرف ننطق بسهوله صح الكلمات. بالظبط. بس مش معناها انه الاي ده هو الاصل، ممكن يبقى حرف تاني او ساوند، كل كلمه بقى ليها الساوند بتاعتها، يعني حسب بقى الفاولز. طيب نفر تيتي اسم الملكه هنا فيها اي تي زي العربي. اوكي، في تشكيل وفي ي والف. احنا عندنا الي والالف موجودين في الحروف بتاعت المصري، اللغه المصريه القديمه، بس دي زي الي والالف مش الكسره والفتحه. تمام، احنا اللي بنحط الاي اللي احنا بنحطها دي كسره، مش حرف. لا، اللي في التيتي دي حرف. لكن اللي احنا بنزوده نفر مثلا دي زي تخن اللي هي المسله. احنا حاطين كسره وكسره عشان نسهل النطق، والا مش هنعرف ننطقها ازاي. هل الهيروغليفي من اول اكتشاف او اول حد كتب هيروغليفي في مصر القديمه لحد اخر واحد كتبه، هل حصل تغيير في الكتابه دي؟ كتير. يعني انت عارف ان المصري القديم في نحو نحو صعب. النحو بيتغير شويه عبر العصور يعني، ومثلا في الفتره البطلميه يعني كان بيزودوا كميه، يعني انا بطلمي ما بعرفش اقراه يعني حضرتك بتقري الهيروغليفي لكن ما تعرفيش تقري البطلمي. البطلمي اصلا زودوا حروف كتير من اللاتيني بقى. لا يعني هم زودوا هيروغليفي ساينز. اخترعوا ساينز. الموضوع بقى معقد انا يعني ممكن اقرا منه بس مش اوكي، يعني زي اللي بيتكلم فرنساوي يفهم طلياني كده بالسمع. بس يعني لازم اقعد ادور بقى في قواميس كتير على الكلمه دي يعني مش سهل. يعني لو النهارده انا وحضرتك عايزين نتكلم سؤال بس، هل اللغه المصريه القديمه ليها اسم غير اللغه المصريه القديمه؟ يعني احنا الكتابه اسمها هيروغليفي ودي مطيقي ودي مطيقي ودي رطيقي، هل ليها اسم؟ ملهاش اسم. ما لقيناش في اي معبد ولا اي برديه اسم مسمى لهذه اللغه. انا قلت لك انه بيقولوا على الهيروغليفي ميدوناتشر. ميدوناتشر ده الاسم المصري القديم، اللي هو اللغه كلام الاله، اللي هو يعني هي حاجه ليها قدسيه. ممكن يبقى عندنا حوار باللغه المصريه القديمه. اكيد هم كان عندهم حوار. بس هل احنا ممكن وصلنا ممكن بس يعني القدره دي؟ ما هو بص هقول لك حاجه، احنا مثلا مشكله انك انت تقرا نص قصه بالمصري القديم. ايه مشكلتها؟ انك مثلا احنا مثلا دلوقتي عندنا امثال شعبيه وعندنا يعني حاجه مثلا كانت موجوده في فيلم جمله، فاحنا بالنسبه لنا عارفين ليها معنى مختلف عن الجمله نفسها. اوكي، يعني مثلا بالعاميه مثلا دلوقتي مثلا هنفض له، هي نفض معناها بننفض حاجه لكن هي معناها نفض له. بالظبط، يعني انا ممكن اقعد بقى اقرا نص الاقي نفض له دي، اقعد اتخيل مثلا بعد اجيال حد بيقرا نفض له، يقول نفض له ازاي؟ حاجات كده. في مثلا حد عمل غلطه املائيه وهو ممكن، او في البرديه غلطه املائيه، بنقعد بقى الحرف دي الكلمه ليه في حرف ده موجود هنا، ونقعد بقى بالساعات وبعدين في الاخر نقول غلطه املائيه.
ممكن ما أوكي. يكونش غلطه، ممكن ما يكونش غلطه واحنا لسه ما فهمناهاش. ممكن. طب لو احنا عندنا بنتكلم مع بعض دلوقتي باللغه المصريه القديمه وجالنا واحد مصري قديم ايوه هيفهم حاجه من اللي احنا بنقوله؟ غالبا لا. يعني انت مثلا تخيل انت بتتكلم عربي وكل التشكيل غلط وممكن يكون في حروف برضه بتنطقها غلط، والستريس على الحروف برضه ان هي يعني في طريقه لنطق أكيد. الكلام، بيبقى في ستريس أكيد. على حروف معينه وكده كله غلط. يعني ممكن يقعد يركز شويه هيلقط. لو قلت له ان ده مصري قديم المفروض هيركز ويلقط يعني كام كلمه كده، بس هيبقى صعب يعني. اكيد هيضحك علينا. هيضحك علينا ده اكيد. اهم حاجه يضحك ما يعيطش بس. لا هيضحك بس يعني، بس ده مش معناه ان اللي احنا بنقوله غلط، هو صح بس طريقه النطق مختلفه عن اللي احنا بنقوله. وبرضه يعني احنا كل شويه بنكتشف حاجات جديده وتطور، ما هو اكيد اللغه زي ما احنا اللغه بتاعتنا بتتطور كل 10 سنين بيتضاف لها كلمات جديده. صح. اكيد هم برضو على مدار الاف السنين صح. في حاجات كتيره قوي اتغيرت في اللغه بتاعتنا. صح. كلمه وفي لهجات ازاي؟ يعني احنا مش في صعيد وبتوع دمياط بيتكلموا بطريقه واسكندريه بطريقه. يعني احنا برضو. بنتعلم القبطي، يعني انا اللي اتعلمته الصعيد، القبطي الصعيد، في قبطي بحري. طب هل في لكنه قبطيه اقرب للمصري القديم من التانيين ولا كلهم في حته واحده؟ ما اعرفش يعني بصراحه، عشان ما اكذبش عليك ما اعرفش. بس هو القبطي الامتداد، يعني هو ده يعني انا اللي اللي بناخد. خدته الصعيد، يعني أنا اعتقد انه ممكن يكون الصعيد. طب احنا عرفنا ازاي انه في لكنات مختلفه للمصري القديم؟ ازاي وصلنا للمعلومه دي؟ هل طريقه انه في لكنات برضه من القبطي. من القبطي؟ طب عندي سؤال. كلمه فرعون مكتوبه بالهيروغليفي فرعون، ايوه اصلها ايه؟ اصلها بيرعا اللي هو البيت الكبير. بير اللي هو الحرف اللي حضرتك قلت عليه. بير يعني بيت. بير بيت اللي هو الحرف المركب من صوتين. بالظبط. فبير يعني بيت، وعا يعني جريت عظيم. فبيرعا يعني قصر يعني. تمام. أوكي؟ البيت العظيم. البيت العظيم. ففي الدولة الحديثة ابتدت تستخدم بيرعا انها تشير للملك، يعني زي لما تقول القصر الباب العالي في الاستانه كان زمان. تمام. بالظبط. فهي بتستخدم، هي مش من القاب الملك الرئيسيه، بس هي من الدوله الحديثه كانت بتستخدم. اوكي، يعني زي ما عندنا مثلا نكون مثلا في شركه ولا في مؤسسه ولا حاجه ونتكلم مثلا عن المدير ولقبه المدير او الرئيس او رئيس مجلس الاداره ونقول الراجل قال. هي الراجل قال بيرعا. طب وصلت ازاي بيرعا دي لفرعون؟ دي بقى من التوراه. من التوراه. اوكي. التوراه هي اللي كتبت فرعون. وبعدين اتطورت فرعون بالنون من العربي. اوكي، بس هي استخدام بيرعا دي من امتى اول مره تم استخدامها؟ من الدوله الحديثه. الدوله الحديثه. يعني من كام الف سنه تقريبا قبل الميلاد؟ يعني مثلا من انا مش عارفه في التاريخ بالظبط امتى ابتدت، في انهي عصر يعني ابتدت تستخدم، بس ممكن مثلا تقول 1500 قبل الميلاد تقريبا. المشكله في المصريات بالذات انه في ناس كتير بتكتب، انت لازم تعرف تبص على انهي مصدر. ممكن تقرا كتاب عن بنى الاهرامات ويقول لك انه كائنات فضائيه اللي بنت. ايوه طبعا. اوكي، ويبقى عنده يعني يقول لك بقى حاجات بالنسبه لك انت، يعني مش انت يعني، بس أنا فاهم. حد مش دارس خالص ولا قاري خالص يقول لك ده مخطئ، ده كلام مخطئ. اوكي، فيعني انا ما ينفعش اجي انا اقول لك لا كل الادويه اللي بتاخدوها غلط وانا اللي فاهمه الطب. طب انا سؤال، حرف الاي اللي احنا حطيناه ده، هل بقيه علماء المصريات في العالم بيستخدموا برضو الاي ولا بيستخدموا بص يعني صوت تاني؟ يعني هو كله تقريبا بيستخدم الاي. احنا حالا بس هيعدي دلوقتي طابور قدامنا، اتفضلوا. لا اتفضلوا. لا بس عدوا من فوق. بيتكلموا لغه ايه؟ تشيك. واتش اوت بليز. ثانك يو. هاي. واتش اوت بليز. ثانك يو. Watch out. Thank you. Thank you. Yes, it's okay. Thank you. Hello. يعني شوفوا انا مش متضايق. انا بليز جو اهيد. يا ريت تكتروا اكتر واكتر ومصر تبقى مليانه سياح. لا النهارده انا مش متضايقين خالص. يعدوا بس يعدوا واحنا مبسوطين.
هل في علماء المصريات التانيين بيضيفوا باول تانية او بيضيفوا صوت لا يعني في حاجات اللي هم في علماء مصريات اللي هم عارفين مثلا انه كلمات معينه كانت بتتنطق من القدس بطريقه معينه فبيستخدموا النطق اللي هم عارفين ان هو صح. تمام. بس ما فيش حد في الدنيا كلها طلع بيحط مثلا بدل الاي بيحط يو. لا مفيش. لا يعني هو الستاندرد اللي احنا بنستخدمه هنا والعالم كله ماشي زي ما احنا شغالين يعني. المفروض يعني الا لو في حاجه انا ما اعرفهاش ما حدش يجي يقول لي لا انت غلطانه. يعني احنا لو عايزين نعلم الاولاد على الاقل مبادئ الكتابه الهيروغليفيه يعني ونطق الحروف الالفابت اللي عندكم. احنا هو اتفقنا بقى ان هم يا اما ابجديه يا اما رسمه بتعبر عن شيء. ايوه يعني عندنا الاثنين. فبالتالي لما نيجي وعندنا حاجه كمان مش عايزه اعقدها. لا قولي. لا عايزين نعرف. في بالانجليزي يعني ما اعرفش برضو بيتقال عليها ايه بالعربي. في حاجه اسمها فوناتيك كومبلمنت. اوكي يعني نفر ممكن علامه. انت عارف فوناتيك كومبلمنت دي جات لي ايه في مخي اللي هو كده فهمت؟ اللي هو بتعملي كده ليه؟ لا يعني مثلا ايه نفر اوكي بتحط ف ور بعدها مع انه العلامه لوحدها نافر وبتحط فيه وريه عشان يعني تأكيد تأكد على النطق. تأكد على النطق او تأكد على معنى الجمال ممكن. لا معنى الجمال بقى يعني لو انت عايز تقول انه اسم شخص بتحط شخص جالس بعد عايز اقول حلو قوي مثلا هل ممكن عشان كده حط لا هي تأكيد على النطق. لا اصل ممكن في كلام ممكن بيتنطق يعني في ساينس بتتنطق بطرق مختلفه يعني ممكن تتقري بطرق مختلفه يعني ممكن حسب المعنى. فممكن ساعات بيحطوا الفوناتيك كومبلمنت عشان ياكد لك دي لا دي اللي بتتنطق كده. اوكي تمام. يعني شوف عشان تقدروا بنتعب. لا ده دي صعبه بالذات لما عرفت انه في كمان نحو في بس ممكن تعلموا نفسكم يعني انا بابايا علم نفسه بجد؟ جاب كتاب وعلم نفسه. لا اتس اوكي بليز يو ونت باس جو هيد بليز. احنا بنصدق انكم تيجوا بس. هل ينفع واحد مصري ما يعرفش يتكلم عربي؟ ما ينفعش. هي ما ينفعش نبقى مصريين واجدادنا عظام بالشكل ده وما نعرفش نقرا كلمه هيروغليفي، ما نعرفش ننطق كلمه بالمصري اللغه المصريه القديمه. ما ينفعش ابقى واقف في مقبره ولا واقف في معبد وجنبي واحد فرنساوي اتعلم في المدرسه يقرا هيروغليفي، اتعلم ينطق كلمات مصري قديم، وانا واقف ابن البلد اللي دول اجدادي قاعد جنبه مش عارف. ما ينفعش. لازم على الاقل نعرف نتكلم كام كلمه، نعرف نقرا كام كلمه، نعرف اكتر عن تاريخنا العظيم. صباح الفل. هيرو نفر.